يقولوا الديك بدله. شباب، ايش بيه ديك؟ هاي شكلي ما بي شي. اريد اجيبه يا ابو رقيبه. شباب، هو ذي البطة تاكل. هذول ياكلون هنا خبيز، ماي، بروتين، خضرة، خاضة. مدللهم دلال. بس شوف الفحل، هسه اذا اطلع غير. شوف، اذا اطلع عنه يقتل هذول كلهم، ما يخلي واحد ياكل. هسه احنا خلينا نعطيه، مع ذلك خلينا نعطيه شوية. هو يموت على الخضرة، بس شوفوا الطول ماله. يلا تعال، يلا يلا. هو شوي يصير يتألف. خليه ياكل، خليه ياكل. شباب، like، همتكم بال like والاشتراك. طالعة الزلمة، ما ظلوا ياكلون براحتهم. هسه شوف، هسه كل من ياكل بطبيعته ولا كأنه ما صاير شي. شوف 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 شوف، طلع البطة وياه يصيح لها اعتقد. يمكن راح تقوم. يلا ذاك ياكلون، بس زين هسه صار هادئ. يلا شباب، قامت. خلنا نصور لكم البيضات اذا قامت. ما شاء الله، شوف شو يسوي، شوف. بطلت. هيا ياكلون براحتهم. انت شو وقت تبيضين؟ شباب، ان شاء الله ما باقي لهم شي، راح اجيب لهم اسمه الطيور، نزلهم. هذا ايش يظل ياكل؟ الدجاج ولا زعاطير. شباب، هاي لونها كلش صار حلو. تع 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 تع. صدر الجمال. نحاول نطلعهم. ما تشوفون يوم واحد. شباب، لونه كلش حلو، اسود. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى. ابيض على رصاصي على اسود، لونه كلش حلو ما شاء الله. بجناحاته ما شاء الله. يلا هنا مرتاحين، بس خلينا ننظفه بعد شوي بالليل. دول استشمرهم او ادفنهم. هاي تاكل خبز، هاي تاكل بروتين، خضرة، خاضة، كل ما براحته. بطة قامت تاكل. اروح لكم حتى راحت من بالي. شباب، هاي الفيديو قصير، ما راح اخليه طويل لان صارت عندي شغلة توهم خابروني. فان شاء الله الفيديو الجاي اعوضكم واعذروني. الفيديو الجاي كلش حلو، ابدا اجيب لكم طيور جديدة. اروح لكم للمحمية، صارت شغلات هواي بالمحمية، خلينا نروح ونشوفها. وهاي شباب، ان شاء الله باقي له اسبوع، باقي له اسبوع وتفقس ان شاء الله. وفحصت البيض البارحة كله شاد، الف الحمد لله والشكر. خليكم الفيديو، خل اروح لكم للمحمية. هاي المحمية عاوزة تنظيف، ان شاء الله الفيديو الجاي اكملها. هاي شباب، ذن الخضيرات هو يسألون عليهن. هاي حباب، هذوله ركزوا له على الفحل، طلع بيه طوق ابيض وراسه قام يصير اخضر. شوفوا، ان شاء الله عاوز اسبوع. شوفوا، والنتائج مستمرات بالبيض. هاي اللي هلسناها طلع هسه من جديد. شوفوهم و يلا يروحون. والقفص اللي كان هنا شلته، شوفوا شحلاته صارت الساحة. هاي شباب، والفحل هلسناه خليه يطير وياهم. والقفص اللي هنا فسخته، وهاي هنا الخشب الزايد كله حرقناه. ولا لون هاي الطبقة نزلناها على المحمية. الحمامات كلهن اعطيتهن صديقي. هاي اللون كله صار هيجي. هسه شباب امنه. هاي جبت المويه شوي شوي خضرة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي دقيقة نسد الباب. هاي شباب هنا ياكلونه، هسه ياكلونه. وعده هاي النثية البيضة دائما القاها هنا. والله شباب باصت بيض كلش الحمد لله والشكر، واللمسات يد مستمرة. وهسه من خليت هذا اللون امنوا كلش، لان كل ساعة يجون لها لو اصدقائي يشوفونهن، فشوي الطير تصير بخوفه، اذا صارت بخوفه يتأخر لبيض. هاي هنا انا مطيهم خبيز، حتى رمان اعطيهم، واكل عندهم هذا الماي، هذا الاكل المتروس. يا حبايب، وهذول القفاصة ان شاء الله راح اجيب بيه، واضح راح اجيب بيه مطيور. شو تنصحون نجيب ملكة وفناجس؟ علقونا وان شاء الله اسبوع وهم مبيضين. بس شوي هسه خلينا يمنون لان هذا نزلناه ياخذون راحتهم. وشوف وين طلع. يلا خلينا نرجع المحمية. يلا شباب راح نجيب لكم مطور جديدة للمزرعة مال الدجاج ومزرعة، العفو المزرعة مال الدجاج. هنا اجيب لكم طيور جديدة. والفعل قاعد ادور له على بطة، يعني حالي لحد الان ما لاقي له، ادور له على ثيابات حلوة بس ما قاعد القى شباب. حتى لو عادية بس خليها وياه تبيض وتقف عادة نستفاد من عندها. ليش ظل هيك هسه؟ واذا ذولا طلعوا يرجعوا هذول يحاميلهم، وذيك تظل قافة. بس حاليا ما قاعد القى. يلا هسه يروحون ينامون بعد، ما راحوا. شوفوا قام ما يحاكيهم شوي يعني عند. يلا طلعوا. يلا خلي يروحون كذا وشبعوا. يلا ناموا، يلا صعدوا شباب. راح ألسهم بعد، خليهم يطيرون براحتهم، لأن صار قفص يحكمهم. كل باب سد وقفل. وضحي. وهذول المصلحة هنا خليهم نايمين، وانت يلا طب يا مرتك. شوف هسه ما ينفخ، هسه راح يطلع لسانه. يلا خلوا شباب ان شاء الله الفيديو الجاي نعوضكم لان صنعت الفيديو. لا تنسون تخلوا لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس. مع السلامة، وانتظروا الفيديوهات القادمة الا تفليش، وراح اصور لكم لوسي متابعين القديمين ان شاء الله. هي هسه حاليا حامل واصلة تجيب، راح اصورها لكم ان شاء الله الفيديوهات القادمة. ومع السلامة. والحذافة ماتت ما لحقت اصورها، شمرناها قبل. يلا فدوة، وانتظروا الفيديوهات القادمة للتفليش. مع السلامة.